اليوم تشهيت شي حاجة حلوة للسحور وما طيح في بالي غير هاد البسبوسة ديال الكريمة. كتجي صراحة لذيذة بنينة بكريمة الجبن متماسكة والبنة فيها يا سلام. خليو ليا واحد اللايك ونبداو على بركة الله. اول حاجة غنبداو بها هنا هي السقوة اللي غنسقيو بها البسبوسة ديالنا. عندنا هي نص كاس ديال السكر سنيدة، كاس ونص ديال الماء، واحد الطريف ديال الحامض. كنحط كلشي على نار متوسطة حتى كيغلي وعاود ونخليه يبرد على جنب. غندوز هنا نحضر البسبوسة اللي غنحتاج ليها جوج بيضات يكونوا بحجم اللي هو كبير ويكونوا من احسن بدرجه حراره الغرفه. غنزيد هنا كيس ديال الزهر تقدروا تعوضوه بالفاني، نص كاس ديال السكر سنيده، ورشيشه ديال الملح. هذا القياس ديال السكر كيجي هو هذاك. صافي هنا من بعد ما خدمت كلشي مزيان مزيان غادي نزيد كاس الا ربع ديال زيت المائده وكاس ديال الحليب. الا زدتو هكا السكر غتجيكم حلوه بزاف من احسن بهذا القياس اللي عطيتكم. من بعد ما خلطت كلشي مزيان غادي نزيد جوج كؤوس ديال السميده الرقيقه الخاصه بالبسبوسه والحرشه، وجوج اكياس ديال خميره الحلويات ما يعادل 16 غرام. هذا هو القوام اللي خاصكم تحصلوا عليه. من بعد راه كتشرب. صافي هنا كناخذ واحد المول، اي مول بغيتو، كندهنو بشويه ديال الزيت وكنرش عليه شويه ديال السميده وصافي. وكنحاول هكا الخليط ديال البسبوسه ديالي نقسمو على جوج. كنضيف الطبقه الاولى على هذا الشكل، كندخلها للفران اللي مسخن من قبل على النار اللي تكون مهيله بين 170 180 حتى كتشمع لينا. غير كتشمع صافي كنطفيو عليها النار. غندوز لها مباشره نحضر الكريمه. فيها 3 المعالق كبار ديال النشا، 3 المعالق كبار ديال السكر سنيده، وثلاثه الكيسان ديال الحليب. الكاس الاول كنضيفو حتى كنخلط مزيان مزيان دوك النواشف ونسجمو ليا المكونات، وكنزيد جوج كيسان اخرين ديال الحليب، وكنحط كلشي على نار متوسطه مع التحريك المستمر حتى كيتعقد لينا هاد الكريمه. صافي من بعد ما كنخرج البسبوسه ديالنا هي نشفات غير كتشمع ما تخليوهاش تحمر نهائيا. كناخذ الكريمه ديالي كنزيد ليها جوج معالق كبار ديال الجبن. انا استعملت كريم تشيز، تقدروا تستعملوا اي جبن كتفضلوه. من بعد كنضيفها كطبقه ثانيه فوق البسبوسه وندخلها للفران، النار غير من الاعلى فقط حتى كتنشف لينا تماما. حاولوا تنشفوها مزيان. عاد ضيفوا الطبقه الثانيه ديال الخليط ديال البسبوسه. انا شويه ما خليتهاش نشفات بحال طلعت لي فقاعات هكا في الطياب. من بعد كناخذ الخليط ديال البسبوسه اللي بقى ليا راه كيعقد، ضروري كتزيدوا ليه شويه ديال الحليب وكتضيفوه كطبقه ثالثه. كتدخلوها للفران النار من الاسفل عفوا فقط حتى كتشوفوا التحميره هكا طلعت من الجناب. عاد كتشعلوا ليها النار من الاعلى باش يتحمر الوجه ديالها. مباشره ملي كتخرجوها من الفران كتسقيوها بديك القطر او بديك السقوه وتدخلوها للثلاجه وتخليوها تبرد على خاطرها باش تماسك لنا ديك الطبقه ديال الجبن. من بعد كتزينوا باش ما بغيتو. بالنسبه لي انا زينت غير بشويه ديال الكوك وشويه ديال الورد. صراحه كتجي زوينه وكتجي المذاق ديالها روعه. واللي ما كيبغيش المذاق ديال الزهر يقدر يعوضو غير بالفاني. صدقوني كتجي صراحه لذيذه بزاف. جربوها ردوا عليا الخبار. ما تنساوش تدعموني باللايكات ديالكم بالتعاليق الزوينه بحالكم. ورمضان مبارك سعيد.